السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا واحد الفيديو اللي كيشوف واحد المشكل ديال غنعالجو فيه هذا المشكل هذا ديال ديك الجلابه مثلا اللي تيكونوا فيها الخطوط، وكاينين اللي كيجيو هذيك الخطوط ما متقادينش. هانتوما كيف كتلاحظوا هاد الجلابه هذه ها هي خدمناها والحمد لله، الخطوط جاو فيها متقادين ومتقادين، الزواقه ديالهم هانتوما كي كتلاحظوا ها هي قدامكم، يعني الزواق ديالها متقاد نيشان، ما فيهش شي défaut ولا شي حاجة، زعما ما كاينش الخطوط شي طالع وشي هابط، لان كاينين بزاف ديال المبتدئات تيلقاو هذا المشكل هذا مثلا في الثوب اللي تيكون فيه الخطوط. اول حاجة كناخذ الثوب ها هو داير الله مفصل، كناخذ ديك القدامي الثوب د الامام ديال الطوق كنقادوهم. هانتوما كيف كتلاحظوا كنحاولوا نقادو خط على خط، يعني باش الزواقه تجي متقاده مزيان. هانتوما كيف كتلاحظوا نمشيو غير بشوية ونقادو خط مع خط باش يجيو الخطوط كلهم متقادين. دابا حنايا عندنا هنايا جوج ديال هذاك القدامي، غادي نصاوبوا هذا ال V، يعني باش غادي نبداو الفتحة ديال الطوق. هانتوما كيف كتلاحظوا غنديروها على شكل عمودي، ودابا هادي فيها هاد الخطوط يعني راه كتجينا ساهله، كنحاولوا نتنيوها. هانتوما غنمشيو نيشان على ديك الخط باش يجينا حتى V مقاده نيشان مقاده، يعني ما نحتاجوش عاد نبقاو نقادو من هنا ومن هنا، لان الثوب راه مقاد راسو براسو، لان ديك الخطوط كنتنيوها على ديك الخط وكنمشيو نيشان. المهم كنحاولوا نديرو ديك الخياطة على ديك الخط هكاك مزيان باش تجي مقاده. والمهم واللي كتعرف راه غتقدر دير تفتح V بلا ما دير هاد الخياطة هادي. المهم نفس الشيء غنديرو في هادوك les devants بجوج. هانتوما هنا هاني بديت الزواقه، هانتوما كتلاحظوا الخطوط راهم غاديين متقابلين متقادين. ها هي الزواقه باديها كنخدم، وفي نفس الوقت خاصها تكون زواق متقاد. هانتوما الا لاحظتوها هما الخطوط غاديين متقابلين. هانتوما ها هي هذا التالي ديال الخدمة، ها هو خط مقابل مع خط، يعني خصكم حتى فاش تكونوا غاديين كتخدموا وانتم تتقادوا باش ما تزقلوا حتى حاجة. هانتوما ها الخط، ها هي فين تسالت الخدمة، ها هي هو الخط عاود الثاني، نفس القياس اللي من هاد الجهة من هاد الجهة، يعني باش يجيوك الخطوط متقادين مزيان. المهم هكذا عاوتاني ها هي الهبطه، عاوتاني كنهبطوا ديك الهبطه عاوتاني حتى هي كتمشي متقاده. الا لاحظتوا هنا راه شوية الثوب انا غير مجبده، هما هو الخطوط راهم غاديين متقادين. ها كنمشي نخدم شوية بشوية وكنقاد. هانتوما حتى les barres كنقاد فاش نجي نصوبهم خصني نقادهم مزيان، نقاد خط مقابل مع خط. هانتوما البيض مع البيض، الاحمر مع الاحمر، الكحل مع الكحل، وهكا كتبقاو غاديين وانتم تتخدموا وانتم كتقادوا باش دائما الزواق يجيكم نفسه. هانتوما كيف كتلاحظوا راه غادية متطابقة مزيان هكذا باش كتجيكم الزواقه متقاده. ها هي دابا هانتوما ها هي نتوما كتلاحظوا، شوفوا الزواق غادي نيشان، يعني راه ما مزاقلاش. هانتوما غادي نيشان هكذايا. المهم دائما الخطوط كتحاولوا تبقى خط قبل خط، انت غادا كتخدمي. هانتوما ها هو بقى لي هنا غير شوية باش نكمل حتى الاخر. هانتوما كيف تتلاحظوا يعني ها هي دي مقادها ب les barres، وكنقاد ب les barres وكنقاد في الخدمة في نفس الوقت. هانتوما ها هي شفتوا، ها هو الاخير، هاني جيت حتى للتالي. هانتوما كي لاحظتوا الجلابه مقاده حتى للتالي. هكذا تبقاو غاديين باش ما يجيكم لا غلط لا حتى حاجة، حيت بزاف اللي كيغلطوا في هادشي. هانتوما ها هي بعد ما كملتها هانتوما كي كتلاحظوا الزواق راه نفسه كيف من هاد الجهة كيف من هاد الجهة، يعني متطابق. هانتوما كنتمنى هاد النصائح هادي تعجبكم وتكون في المستوى. هانتوما لاحظوا شفتوا الزواق راه نفس متطابق كيف هاد الجهة كيف هاد الجهة، هكذا كتمشي حتى للتالي. ايوا نتمنىكم تستافدوا ان شاء الله من هذا الفيديو هذا، وما تبخلوش علينا بالتعاليق ديالكم الزوينة وبالاعجابات ديالكم، ونتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم. وان شاء الله الفيديو اخر انتم نتمنى تعجبكم هاد الجلابه وهاد الزواقه. وتا الزواقه راه غير اللون في لون، هذا الثوب ديال البرد غليظ درت له غير زواقه شوية رقيقه واللون في اللون. يعني نتمنى تعجبكم حتى هاد الزواقه وهاد الموديل هذا، في هاد الموديل هذا ديال الخطوط. واللي عنده شي سؤال يقدر يطرحه في التعليقات، ودمتم بخير.